السلام عليكم. اليوم اصريت باش نعمل التسجيل هذا برغم اني انا مانيش مالف نعمل فيديوهات والتسجيلات على موضوع مهم ياسر في البلاد ويهم هو استقلالية البنك المركزي. نحب نقول هو اسمه استقلالية البنك المركزي، ولكن هو في نفس الوقت جاب لنا عكس اسمه اللي هو خطوة من خطوات استعمار البلاد التونسية. وتعرفوا انتم كان ترجعوا للتاريخ اللي تونس استعمرت بطريقة مماثلة عام 1881 تحت مسمى الحماية على إثر الديون اللي عندها بالخارج خاصة لفرنسا. تونس نجم بالقانون هذا متاع استقلالية البنك المركزي يؤدي إلى إفلاسها. ونحب نوضح كلمة إفلاس دولة تونسية أو أي دولة أخرى مش كما قاعدين يقولوا لكم في التلفزة اللي الدولة تفلس وقت هي معناها سواديزان تفلس ما عادش تنجم تخلص الخدامة الحكاية هذيك الكل. والمقارنة متاع تونس بالدولة دولة اليونان، أي واحد يقارن بين الأزمة في تونس وبين يمكن يصير لنا كما اليونان يا إما جاهل وإلا مخادع. علاش جاهل أو مخادع؟ قد نحب نقول له اللي راهو الدولة اليونانية ما عندهاش موني ناسيونال، ما عندهاش يعني عملة متاعها هي الخاصة تاع دولتها هي الخاصة، هي تستعمل في اللورو متاع الاتحاد الأوروبي. هذاك علاش هي ما تنجمش تخلص خدماتها مباشرة، ما تنجمش تطبع فلوسها وحدها. الحمد لله نحن مازلنا عنا معناها بنكنا المركزي الخاص اللي تم إنشاؤه في عهد الهادي نويرة، واللي نحب التاريخ يعني الدولة الفرنسية راهي كانت تحب بعد ما خرجت كانت تحب نقعدوا كما الدول الإفريقية تويك المستعمرات القديمة متاعها عملت لهم عملة اسمها سيفا، والعملة هذيك تتحكم فيها فرنسا، يعني عبارة معناها بقعد العملة بتاع فرنسا هي اللي تتداول في الدول الإفريقية. وذلك علاش هما توا في الفقر اسمها سيفا. نجم أي واحد يدخل على الإنترنت ولا حاجة ويكتب كلمة سيفا تو يعرف شنو معناها. نحن قلنا الدولة الفرنسية بعد ما خرجت من الاستعمار حبت تخلينا بالفرن، ولكن معناها بالعملة متاعها، ولكن الهادي نويرة أكد على ضرورة إنه الدولة التونسية تكون عندها عملتها الخاصة، وبذلك معناها في أول الستينات قام بإنشاء البنك المركزي التونسي، وتم معناها إصدار العملة التونسية اللي هي الدينار التونسي. اليوم القانون البنك المركزي هذا كما قلنا هو نوع من أنواع الاستعمار. نحب باش نفهموه مع بعضنا، نحب المواطن التونسي يفهم الاركيتكتور نتاع لي سيستيم بانكير، يعني البنوك، يعني الهندسة نتاعها كيفاش تتم، كيفاش المعاملات تصير بين البنك سنترال والبنوك بين بعضها والبنك والمواطنين والشركات. نحب نقول لكم حاجة، اللي راهي البنوك في العالم الكل راهو أكثر من 90% من خدمتها يعني بازي يعني على حاجة اسمها كريدي، عكس ما يظن في بالكم اللي هاو سيكاف وهاو بورصة وهاو حكاية هذيك. راهي أي بنك في العالم يعني خاصة اللي بنك ذو يسموهم لي بنك دو ديتاي راهو أكثر ربح عندهم وأكثر خدمة عندهم الكلها دور حول الكريدي، إنها تعطي الكريديات. والأهم من ذلك من المفاهيم نحبكم تفهموها اللي راهو الكريدي. وقت البنك تعطيك كريدي، مثلا أنت مشيت البنك طبت 10 ملايين، القانون يخولها وقت اللي أنت تصحلها بعد ما هي ما تثبت، خاطر ما يلزمش يكون عندها برشا ان بي سينو تعمل يعني برشا معناها ناس ما يخلصوش، ما كانش يصير لها نوع من الإفلاس. وقت اللي أنت تصح على الكريدي هذاك الكونترا نتاع الكريدي، وهي القانون يخول لها مش تطبع فلوس إلكترونية في الكونت، وتلقى عندك وقت تحل أنت الكونت متاعك على الانترنت ولا تشوف يعني يتبع لك ولا حاجة، تلقى عندك في الكونت متاعك 10 ملايين زادوا لك. ال10 ملايين هذوك ما كانوش في القجر مخبين عند البنك، لا، القانون خول لها أن هي طبعتهم داكوردو، طبعتهم بنوع من فلوس اسمها موني نون سنترال. خاطر في اللي موني فما زوز أنواع، فما الموني سنترال والموني نون سنترال. نفهموا شنو معناها موني سنترال. الموني سنترال هي تتكون من وراق الفلوس وماكل البياسات، معناها من البيي والسبيس، معناها من البيي والبياس اللي هما يتمثلوا في السبيس. السبيس هذاك اسمه نوع من انواع الموني سنترال. النوع الثاني نتاع الموني سنترال هو الموني سكريبتورال. الموني سكريبتورال سنترال هي يتعاملوا بها كان البنوك بينات بعضهم وقت اللي يعملوا كومبوساسيون نتاع لي شيك ولا نتاع لي فيرمون، والا وقت اللي يتعاملوا مع البنك سنترال، خاطر ما عندهم كونت عند البنك سنترال اون موني سنترال سكريبتورال. قول لي انت باهي كي انا ناخذ كريتي وتقول لي انت هم يصنعوا فهمي، هاني انا نقول لك نحبهم سبيس تعطيهم لي، وي تعطيك السبيس، اما السبيس هذاك هي تشريه من البنك سنترال
اللي هي القانون يخول لها باش تطبع السبيس. منين تشريه؟ ما تشريشو بالفلوس اللي عندك انت في الكونت ولا اللي عند الناس اللي مخبين فلوسهم سوا ديزون عند البنك بريفي ولا متاع الشركات اللي عندهم فلوسهم عند البنوك. ابدا، تشريهم من الكونت متاعها اللي هو بالموني سنترال، تشري به السبيس وتمدهولك وقت اللي تستحق. وهذاك علاش يعني وذيت نرجعوا لهم بعديك معنا في يمكن في تسجيل اخر، هذاك علاش هم يحبوا ينقصوا من السبيس. وهذيك زاده مخادعه اخرى، يقولوا لكم هاو الاقتصاد الموازي وكذا وكذا، هذاك كله غلط. اما شدوا مليح في مخاخكم، راهو الكريدي وقت البنك تعطي كريدي المواطن ولا الشركه، راهو القانون يخول لها باش تصنع فلوس الكترونيه في الكونت نتاعك، يخولوا لها قانون موني نون سنترال سكريبتورال. بالنسبه للناس اللي يفهموا شويه في الامور هذه التقنيه مضطر باش نقول بعض الكلمات التقنيه. بعد نحبوا نمشيو نشوفوا علاش هما عملوا استقلاليه البنك المركزي. نرجعوا لهذا. الدوله قبل 2006 فتروا في 2006 بداوا يضيقوا عليها، يعني باش تر انديبوندونس دو بنك سنترال، فهمتني؟ خاطر هي وقتها البنوك الدوليه حبت تدخل باش تبدا تمص في جهد وفلوس الشعب التونسي بطريقه غير مباشره. دونك من قبل 2006 كانت الدوله كي تستحق مثلا باش تعمل دعم، باش تعمل مشاريع، باش تعمل مثلا قناطر، باش تعمل كياسات، صحه، تعليم، حاجات معناها، ولا مشاريع يعني تبع الدوله، فهمتني؟ تنجم تكون عندها عائدات عليها وكل شيء. البنك تطلب كريدي من البنك سنترال تسبق على الموارد نتاعها اللي هي معناها الاداءات والموارد نتاعها من الشركات الوطنيه وكل شيء. وشو معناها هو الكريدي؟ البنك سنترال كي تعطي للدوله كريدي يعني تشتري من عندها بون دو تريزور، هو نفس الشيء يعني بطريقه مبسطه ان هي تصنع زاد فلوس، تصنع فلوس وتحطها في الكونت نتاع التريزور بيبليك، تحطها في الكونت تاع الخزينه نتاع الدوله باش تبدا تصرف منها. وبعد الدوله كي تبدا تلم في الموارد من اداءات ومعناها ارباح الشركات اللي تبعتها، تبدا ترجع فيهم ويصير يتفسخوا. يعني مثلا خذيت مثلا نقولوا هي مثلا 1000 مليار، بعد مده وقت اللي تلمهم وترجعهم يعني بالشويه يتفسخوا، يعني باش هما ما يقعدوش يدوروا الى ما لا نهايه له وما يصيرش تضخم مالي. هذه استقلاليه البنك المركزي. وقت تعدد استقلاليه البنك المركزي ثم ارتيكل في القانون، الارتيكل يظل لي 25 من اصل 100 ارتيكل، يقول اللي الدوله ما عادش عندها الحق تاخذ مباشره يعني كريدي من البنك سنترال بنسبه فائده صفر. هذه كانت تاخذ بنسبه فائده صفر، لا تمشي للبنوك الخاصه اللي هي عندها الحق كما قلنا باش تطبع فلوس نون سنترال، وهي تطبع الفلوس للدوله ولكن بنسبه فائده. داكوردو به. وبعد الدوله تاخذ الاداءات والموارد نتاعها وتبدا ترجع فيك القرض هذاك ولكن بفائده. وعلى سبيل الذكر باش نقول لكم اللي منذ 2016 من اللي تعدى القانون هذا، فايدة بركة بخلاف يعني الأصل الدين، فايدة بركة الدولة التونسية دفعت للبنوك الخاصة قرابة 2000 مليار، يعني ما يقارب معناه بالضبط ميزانية وزارة الصحة الكل. دونك قلنا هذا القانون هذا لصالح البنوك الخاصة. نحكيه شوية على تاريخ البنوك، معناها الحكاية متاع الانديبوندونس وعن استقلالية البنوك المركزية في العالم. حب نقول لكم اللي أول بنك معناها يعني صارت معناها الاستقلالية متاعه وصارت فيه يعني سالت فيه دماء رؤساء هو البنك الفيدرالي الأمريكي، احتياطي للفيدرالي الأمريكي. هذاك يحكموا فيه معناها ناس يعني بالطريقة هذه متاع استقلالية البنك المركزي على الدولة وكذا. واخر واحد وأي رئيس كان معناها عارض قانون هذا اللي هو تعمل في 1900 صدقني ربي 1913 ولا 1903، أي رئيس عارض القانون هذا كان مآله الاغتيال. وآخر واحد اغتيل، وفي خطاب معناها معروفين حتى على الانترنت وتشوفهم خطابات جون كينيدي، لمح وكان مصر على تغيير ستاتيو نتاع البنك نتاع الاحتياطي الفيدرالي الامريكي. يا اخي اغتيل وبعدها يعني جاء رئيس يعني معناها كمل واصل بنفس الطريقه. في كندا نفس الشيء صار. نحب نقول لكم اللي في كندا اصدر قانون في كندا عام 2015 اثر فما مجموعه يعني جمعيه كانت تنادي يعني بغير دستوريه استقلاليه البنك المركزي، وربحت القضيه في 2015 وهما يعني في صدد يعني النظر في الغاء استقلاليه البنك المركزي الكندي هذه في العوام هذه الحاليه.
نجيو حاجة أخرى في فرنسا عام 1973 قبل 1973 كان البنك استقلالية البنك المركزي الفرنسي يعني مش موجودة. كانت الدولة تأخذ مباشرة من البنك المركزي بنسبة فائدة 0 وبعديك كما قلت لكم ترجع، يعني وقت تبدأ ترجع يتفسخوا، يعني تصنع لها البنك الفرنسي البنك المركزي الفرنسي يصنع للدولة الفلوس تخدم، بعديك كي تأخذ الموارد يعاودوا يتفسخوا ترجعهم هي يعاودوا يتفسخوا وهكذا دوليك. جاء هذا بومبيدو ومعروف هو القانون 1973 نتاع بومبيدو يسموه الواد بومبيدو 1973 واللي هو تعدى لو 3 جانفي أول ما رجعوا مكا آخر العام وكل شيء الناس كلها غايبة والناس كلها مش موجودة. المجموعة المتفقين حضروا بطبيعة كما تعدى متاعنا نحن ب 73 واحد، يعني الناس كلها غايبة وسوديزون حكاية فارغة ودرا شنو وتعدى كل الارتيكل هذاك اللي يمنع معناها الدولة باش تاخذ مباشرة البنك المركزي. ومثلا في فرنسا كي تاخذ يعني اليوم هي يعني الديون نتاع الدولة الفرنسية عند البنوك الخاصة ما يساوي يمكن 90% من ناتج داخلي الخام. وكما جاء الشكل القانون هذاك نتاع 73 نفس الفلوس هذيك اللي اخذتها الدولة الفرنسية وبنفس الترجيع اللي ترجع فيه راهي تويك في 4% فقط مش 90%، يعني الباقي الكل نتاع 90% من ناتج داخلي الخام، يعني الفرق هو 86% كلها فوائد تعطات للبنوك الخاصة. وهذا ونشوفوا مع بعضنا المطلب الأساسي لمظاهرات لي جون في فرنسا والممتدة منذ أكثر من عام، ومطلبها الأساسي هو إلغاء استقلالية البنك المركزي الفرنسي. Cette crise du mouvement des Gilets jaunes, c'est quoi votre solution? J'ai pas vraiment de solution, mais pour identifier, pour trouver la solution, il faut identifier le problème. Et le problème majeur qu'on a, c'est qu'il n'y a plus de pognon, voilà, nulle part. Donc où il est ce pognon? En fait, il est là. Et on nous le vole, c'est tout. Et le problème, c'est qu'on nous le vole depuis 1973. C'est la loi Pompidou-Giscard, qui était fait passer par Giscard, qui était ministre de Pompidou à l'époque, qui permet en fait au gouvernement d'emprunter à des banques privées, plutôt qu'à l'époque à la Banque de France, qui faisait tout à taux zéro. Donc depuis, en fait, on paye des taux d'intérêt à des banquiers, à des banques privées. Voilà, on est un État à la merci des usuriers, en fait. La dette française aujourd'hui s'estime à environ 100% du PIB, tout le monde le sait, ce qui est incroyable. Néanmoins, donc à chaque gouvernement, la propagande néolibérale nous donne des plans d'austérité, de se serrer la ceinture tous les mois pour rembourser cette dette. Néanmoins, donc, il faut penser aussi à la loi dite Giscard-Pompidou-Rothschild de 1973. Donc Pompidou aussi qui était directeur général des Rothschild, de ne pas oublier. Avec Emmanuel Macron, on peut penser que c'est un peu bis repetita. Mais donc du coup, et ça impose à la France de devoir emprunter auprès de banques privées et non plus auprès de la Banque de France à taux zéro. Ce qui fait notamment qu'entre 1980 et 2008, la France s'est endettée de près de 1088 milliards d'euros. Nous avons payé en remboursement 1306 milliards. Donc avec la dette qu'on avait contractée avant 1980, en gros, on aurait dû en 2008 être endetté de 21 milliards. Donc du coup, j'ai envie de poser une question. Est-ce possible de supprimer cette loi de 1973 comme l'a fait le Canada le 26 janvier 2015 ? Ça pourrait permettre de rembourser cette dette un peu plus rapidement, je pense. نحب نقول لكم حاجة أخرى. دونك وقت اللي يحكيوا لكم يقولوا لكم رانا البنوك العمومية فالسة وكذا وذاك خاطر ناتج على فساد يعني قديم، خاطر وقت البنك تعطي ما غير ضمانات، يعني تعطي الناس ما يرجعوش وكل شيء، لكن يعني الفلوس اللي صنعوها وتدور في وسط معناها في وسط الاقتصاد باش تقعد لا نهاية، يعني خاطر ما رجعتش ومش باش ترجع، دونك باش تحملها المواطن يصير له في شكل تضخم، تعمل تضخم وذيك تسمى وكأنها يعني أداء غير مباشر، فهمتي؟ وذيك بالطبيعة معناها تنقص بالقدرة الشرائية متاع المواطن، بالطبيعة يضر بالدولة. ولكن هي ذيك فترة تعدات، ما نجوش نصلحوا الغلط بحاجة أكثر منه غلط. كي يقولوا لكم هما البنوك العمومية يلزمنا نردوها في بنكة واحدة وإلا هات نبيعوها خاطرها سواديزون خاسرة، هي كانت خاسرة قبل، تو تعمل لها حوكمة باهية وتحط فيها كيما الواحد تخدم على روحها أمورها واضحة، وردوا بالكم تفرطوا فيها، خاطر كي تفرطوا فيها يعني أنتم عطيتوا جهدكم للبنوك الخاصة. علاش؟ خاطر البنوك العمومية وقت اللي تربح الأرباح متاعها باش ترجع مباشرة للخزينة، خزينة الدولة باش ترجع لكم يا مواطنين بطريقة غير مباشرة، كياسات، سبيطارات، تعليم، صح، معناها كل شيء، فهمتني؟ يعني من المرافق العمومية مع الدعم في برشا حكايات.